وكاينه بعض الجرائم راه الحماق باقي كنعاقبوا عليها الناس، بعض التصرفات راه الحماق. كنقولوا له مثلا ما تشربش الشراب وخلص الضريبة ديالو، غير يخلص الضريبة ولا يشربوا، ما كاين جوج. هاي منا تبارك الله تبارك الله تبارك. قررت الأغلبية الحكومية عدم تقديم تعديلات على مشروع قانون المالية 2023 للرفع من الضريبة على استهلاك المشروبات الكحولية من نبيذ أحمر وجوعة ويسكي وغيرها. وحسب جريدة الصباح فإن لقاء رؤساء الأغلبية أو من يمثلهم مع فوزي القجع الوزير المكلف بالميزانية. سيري يا بنتي سيري يا بنتي سيري، ما خصكش تحضري لي. وتوقعت الحكومة مداخيل ضريبية ورسوم خاصة باستهلاك الخمور والجوعة والتبغ في مشروع قانون المالية ديال 2023 ب 14.5 مليار درهم، بزيادة 1.5 مليار عن قانون مالية 2022 بسبب ارتفاع عدد المستهلكين. رفضت الحكومة الحالية زيادة في الضرائب المفروضة عليها حاليا، وبالتالي سيكون عشاق المياه الروحية في مأمن من ارتفاع أسعار هذه المواد التي ستعرف استهلاكا واسعا طيلة السنة. 3 days later. فرنسا 100 ريال، قرعه ديال الويسكي 300 ريال، بومبا ديال فرنسا 23 درهم، كارطونه ديال البسكويت 10 درهم، كيكة coffee درهم، بسكويت ديال فرنسا 100 ريال، قرعه ديال الويسكي، كارطونه ديال البسكويت 10 درهم. مزيان بدينا كان مزيان. علاش ما كنضربش الطاسه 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 ماش فيها وتفرعوا حنا شي كامل اللي واقع وما نضربوش الطاسه نبقاو ساحين. استهلاك الخمور ولا بواحد الزيادة اللي تزادت يوم على يوم. أول استغفر الله العظيم. في هاد السنين الاخيرة تضاعفت بزاف، يعني ولا المستهلك المغربي تيستهلك في الخمور اكثر من كيستهلك في المواد الغذائية، مثلا هي الحليب ولا الاخر. تريح الناس داروا تقداو داكشي اللي غيكفيهم و تيجلسوا مع وليداتهم tranquille، تيتجمعوا مع وليداتهم، تياخذوا داك les apéros ديالهم tranquille، ça va الحمد لله. Comment تياخذوا داك les apéros ديالهم tranquille، ça va الحمد لله. الله اكبر، اللهم قوي ايمانك. La loi de finances قال لي جديدة، قال لك غيزيدوا في l'alcool وغيزيدوا هذا الشيء. حنا ما نسطوش، واش حنا ما عندناش الحق نسطو؟ انتم تتشوفوا السيطيه هما اللي تتشوفوا. شوفوا الناس خوين، حيد الشراب كاع انت حيدو، الا كنتي معلم حيدو، اما بقى تزيد حنا الشراب، حنا ما نسطوش، حنا ما نزهاوش، حنا نبقاو والو متبعيكم انتم. نقصوا الثمن شوية، شكرا. الله يا ربي الله. اسيدي عندي ما يسالك، راك على بال. واه حاقرينا ودابا زدتوا لينا هذاك وزير المالية خصو يحيد لنا الضرائب، خليونا صاحبي نشربوا على خاطرنا. ودابا الناس ديالنا تيمشيو للبار باش ينسيو الهموم، كاع النهار هما مقهورين من عند الادارة المغربية، تيتقهروا مساكن تيعذبوهم، يجوا للبار باش يشربوا بيره يتبردوا. جاو الحرام مول البار زاد درهم من واحد الثورة، من واحد الثورة تاع ستورك والشعب. تقرير لمنظمة الصحة العالمية حول استهلاك المشروبات الكحولية سجل أن المغرب يحتل المرتبة الثانية من حيث الاستهلاك مسبوقا بتونس.